هنا السعودية العظمى أتيت لها وكنت تقسم لن تأتي، فما حصل؟ هذه السعودية العظمى ووقفتها عزت بها دولا، ذلت بها دولا، فلا تعاند سعوديا بموطنه إذا تحديه في شريانه اشتعل. من الصحاري استمدينا صلابتنا، ومن نخيل قرانا نجتني الأمل. راياتنا الخضر فيها حينما ارتفعت سيف من العز، كم أحيا وكم قتل. فمن أراد عداء نستعد له، ومن أراد لنا قربا فحي هلا. ملوكنا مذ عرفناهم وعادتهم فعل الجميل لمن وافى ومن سأل، وضيفهم لا مساس من كرامته، من قبل منزله في عينهم نزل. لكن لغضبتهم فالعرب قاطبة تفز من غضب كم يبعث الوجل. فمن معزي إلى أبنائه شرفا لعهد سلمان نجم العز ما أفل. محمد المجد كم نمضي برؤيته، نسابق الركب لا وهنا ولا كسلا. فاعرف مكانك لا تعبث بصبرهم، إن السعودي ما قد هان وانخذل. أتيت رغم وعود كنت تقطعها، فلا تعاند عزيزا إن نوى فعل.